شوكت نحصل package ال epic time المجاني؟ وشلون نحصله؟ ومنو اللاعبين الباقيين الموجودين بال package؟ كل هذني راح نعرفن بهذا الفيديو. بس قبل ما نبدي، مثل ما تعرفون، نزل اقوى package بوسترات اللي بي ادريانو، باجيو، بيكي، والكل يريد هذول الاساطير، بس ما عندكم coins تفتحون على ال package، فاحنا راح نفوز ثلاثة منكم ب1000 coins. كل اللي عليك توقف لي صوره ميسي وتدزها لي بالرابط اللي بال bio. اضغط على الرابط، دوس انضمام، وهناك دز صوره، وبالعافيه عليك ال coins. فيلا وياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. بالبدايه، package الابيكات راح نحصله يوم 10/7، يوم الخميس الورا الجاي، يعني بعد اسبوعين، الساعة بال5 العصر بتوقيت اليابان، يعني نقدر نقول يوصلنا الساعة بال6 المغرب بالعراق. وال package راح يكون على ثلاث اشكال: يا اما ثلاثة epic time اللي هم بيكهام ورونالدينيو وريكارد وياهم 50 لاعب ونحصل ثلاث فتحات على ال package، لو يجي عقد اختيار ونختار واحد منهم، لو بي تكمله، وهذا اللي نتمناه، كلنا نتمناه بي تكمله، لان اذا بي تكمله هذول اللاعبين اللي راح ينزلون بالتكمله: ميسي، مبابي، جريزمان، صلاح، كانافارو، فييرا، مارادونا. المهم، راح نشوف ال package ونحصله خميس بعد اسبوعين بالضبط.